السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في لا فورماسيون ديال جي كويري. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لا نوسيون ديال لي سيليكتور. وكيف ما كتعرفوا ان السيليكتور كان ايتيليزيون سولمون بور ديتيرميني واحد لوبجي او بيان واحد لا باليز ديالي في ان فيشي اتش تي ام ال. بون غادي نحاولوا ابليكيو لي سيليكتور في هاد لا سيونس، ولكن قبل ما نديرو لو تي بي نحاول نشوفوا شنو هما لي تيب ديال لي سيليكتور اللي كاينين 3 تيب دو سيليكتور جينيرالمون. سوا لا سيليكسيون بار لو نون دو لا باليز، يعني باغ اكزومبل كنديفيني انا البادي وكنحاول ناكسيدي لو بادي بلو نون ديالو. سوا هذا هي لا بروميير دي شوز اللي غادي نحاولوا نديرو. والدرس الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لا سيليكسيون بار لا كلاس، يعني نقدروا نسيليكسيو بليزيور اليمون بلو نون اي لا كلاس، ولكن خاصنا نسيليكسيونيو ان سول اليمون بار لايدي. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لا سيليكسيون دو لا باليز بار لو نون، اي ابري ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نسيليكسيونيو ليليمون ديالي بلا كلاس اي لايدي. بون ماتنو غادي نحاول نكري واحد الديف ديالي اللي غيتابليك عليها لو تروك، ونحاول ندير واحد البي يعني واحد الباراغراف ونكريو ان لوغيم. لوغيم هو واحد لو تكست بار ديفو اللي كتعطيني الليميت اننا نخدم به بو فاسيليتي كيف ما قلت لكم ليكريتور ديال اتش تي ام ال. ماتنو غادي نحاول تشوفوا اشنو كاين، يعني ما كاين والو، ما كاين لا سي اس اس لا والو، وغادي نحاول نابليكي على هاد لوغيم، يعني على هاد الباراغراف نحاول نابليكي عليها واحد سي اس اس. دونك كيف ما قلنا ان هاد الفانكشن هو لا فونكسيون مين، يعني ابري لو شارجمون ديال لا باج كيتيكزيكوتا هاد لو كود. بوغ اكسيدي على واحد ليليمون il suffit انني ندير دولار اونتر بارونتيز دوبل كوت لو نون ديال لا باليز اللي هو ديف. هاد الكود هذا اللي غنكتب بلو نون ديال لا باليز، اي ديف كاينه في لاباج اتش تي ام ال ديالي غيتيكزيكوتا عليها لو ميم كود. بون غنحاول ندير سي اس اس وغنحاول نابليكي سي اس اس واحد وابخي ندير سي اس اس ثاني باش تشوفوا لا ديفيرونس. علاش؟ حيت الا درت سي اس اس واحد باغ اكزومبل بوردر غندير فيرغول، الا درت جوج غنكري ان اوبجي جيسون. دونك بوردر غيكون ان بيكسل، يعني لا طاي ديالو ان بيكسل، يعني الغولد ديال داك الخط ان بيكسل، غيكون سوليد يعني خط واحد ماشي متقطع ماشي داتشت، وغيكون بلاك في الكحل. دونك اش درنا ان الديف غيكون البوردر سوليد بلاك، اي فوالا اي فوالا. قلنا ان البوردر ان بيكسل سوليد اي بلاك. Maintenant, il a besoin d'exécuter plusieurs CSS. Il suffit انني نكري واحد لوبجي جيسون، يعني اكولاد ولا درت اكولاد هنايا كيف ما كتعرفوا ان لي فيشي جيسون كيكونوا دو بوين، نورمالمون ما غيتغير والو. ابخي غادي نحاول نزيد الويد وندير ليه 300 بيكسل، اي فوالا 300 بيكسل. هادي 300 نديرو 400، اي فوالا. نحاولو نزيدو واحد تخوازيام نديرو مارجن ليفت ونديرو باغ اكزومبل 30 بيكسل. فوالا ما تيكزيكوتاش عليه مارجن ليفت، مارجن ليفت 30 بيكسل. ماتنو غادي نحاول نكوبيي لا ميم بارتي، ندير كوبيي كولي، غيحاول تيكزيكوتا عليه لو ميم كود باش سوف انني درت مارجن ليفت باش يبان لكم لا ديفيرونس. اي فوالا. الاول والثاني حيت ديف كيف ما كتعرفوا سي اون باليز بلوك. الا درت ليها فلوت ليفت، اي فوالا. فلوت ليفت يعني كتبوزيسيوني لوبجي من حد كاين ليسباس ديالي كتبوزيسيونيه ا غوش، اي فوالا. ماتنو كنتمنى انه يكون فهمتوا كيفاش كندير لا سيليكسيون ديالي بار لو نون، يعني واخا نزيد لا تخوازيام بارتي غيتابليك عليها لو ميم سي اس اس.
وهذا كاين بروبليم. يعني الا بغينا باغ اكزومبل سولمون لا دوزيام ديف اللي تابليك عليها لو سي اس اس، هنا غيكون صعيب ان بو، حيت كاينين دا لونسيون ديال تشيلدرن مثلا ليستي مثلا كاع لي ديف اللي كاينين، ونسيليكسيوني سولمون لا دوزيام بارتي. هادشي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوه ابخي. مي ماتنون بهادشي اللي كتعرفوا اللي قلت لكم دابا صعيب. دونك لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا لا سيليكسيون بار لايدي، اي كيفاش ندير لا سيليكسيون بار كلاس. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، ونتمنى انني ما نكونش جربت عليكم. المهم ما تنسوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.